مرة من المرات كان الوالي ماري بهالسوق بهالموكب تبعه، وقدامه العسكر مثل العادة. قام شاف زلمة عم يلوح له ويترجاه ويقول له دخيلك يا سيدي الوالي عاوزك كلمة. أمر الوالي الموكب تبعه يوقفوا له، وقفوا. قال له شو بدك؟ قال له دخيلك يا سيدي الوالي ما بدي منك شيء إلا وأنت مارق بهالسوق تناديني وتسبني. هيك طلع فيك الوالي قال له شلون سبك؟ قال له دخيلك يا سيدي الوالي يطولنا عمرك ما بدي منك غير هالشغلة، وانت مارق بهالسوق كل يوم ناديني وقل لي روح تضرب بهالسحنه. والله غريبة القصة. شايف؟ وبلا طول سيره مشي الوالي وهو عم يفكر انه قديشو مسكين الزلمة، قديشو بيحبني، بس بده يعني يسبه. لا ايه دي بو. ومرت الايام بقى سيدي، وهذا الوالي كل ما مرق من السوق يوقف الموكب تبعه ينادي لهالزلمه ويسبه. ويوم بعد يوم صار معروف بهالسوق وعند كل اهل حارته انه بيعرف الوالي. ايوه. وكبرت القصة، كبرت وطبلت فيها الشام كلها. يا لطيف. ايوه. مو تاري هالزلمه اللي حسبه الوالي مسكين حاسبها لهالمسبه ومقرشها، وصار حديث الناس كلها انه شلون بيعرف الوالي وشلون الوالي ما بيقدر يمرق من السوق ما لم يحكي معه وياخذ له خاطر. ايوه. وصار صاحبنا هذا يفلفل بهالقصة ويبهرها، يفلفل ويبهرها. ومرت الأيام يا طويل العمر، وهذا صاحبنا صار يبيع أكبر البيعات ويشتري أكبر الشروات، وكله باسم إنه بيعرف الوالي. مرجوعنا لإيش؟ للبي. شو قالوا؟ قال خذ الأولية واتكل على العوينية. الله أكبر، الله أكبر، والله زبدة الكلام يا ديبو. اي والله، اي والله صفوة الحكي هذا كلياته يا ديبو. الله يسلم التم. تسلم وتعيش أخي محمود، هي حال الدنيا. اي والله مزبوط. لك صحيح، شو صار بشغلتك أنت؟ لساتك بدك تضل ساكن ببيت نصه مو إلك؟ الله كريم ديبو، الله كريم. سمعت انه بده يدفعوا لك مصاري ويطالعوك. ما بيسترجوا يطالعوني، البيت الي نصه. معناته بيسكنوا معك. ما بيقدروا. شلون هي بقى؟ ترجم لنشوف. رح ادبر حالي ديبو، رح اتديروا القرشين وسكتوهم. لك شو قرشين؟ قال بدهم 25 عثمانية ذهب. شو عم تحكي انت؟ مو على كيفه. محمود، امك ليش بعته لنص البيت؟ لك ما كان معها تاكل. مزبوط، هي قصة معروفة يا ابو فياض. هذا مرت على الشام سنة محل، أكلت الأخضر واليابس. محمود، أمه لمحمود، كان يتوميتها أرملة جديدة، باعت كل شيء عندها وما صفي عندها غير البيت، قامت باعت نصه بطحنة. يا لطيف، اللهم عافينا يا رب. آمين يا رب. وكان عندها بنت توفت وما صفي غير محمود. لك والله محمود زينة الشباب، الله يسلمه يا رب. والله يعزك، الله يعزك يا دشيش. وشفت شلون قلبت الدنيا؟ صارت الطحنة ب 25 عصملية ذهب. وقد ما كانت تكون لك ديبو إلا ما ردهم. والله أنت طيب يا محمود. إيه أخي نعيمان. الله ينعم عليك. نعيمان أخي محمود. الله ينعم عليك دشيش، الله يعطيكم العافية. الله يعافيك. الله يسلمك. أهلين وسهلين. يا رب. أهلين وسهلين. خلي أخي محمود. والله بتخلي. أعوذ بالله. الله يعطيك العافية. أهلين وسهلين معوضين. نعيمان عمي. أهلين وسهلين. السلام عليكم. مع السلامة. السلام، مع السلامة محمود. إيه سيدي، أنت قصة ولا قشة؟ لك لا قشة ولا قصة، دخيلك يا ديبو. هذا درسي هلكني. درسك؟ اي والله. هات لشوف. خذ شوف. فرجيني. اوف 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 اوف. مستوي تمام.